Wait for it. Hello, what can I get you today? Can I have coffee large double double with extra shot espresso, and can I have 10 piece Timbits? That's gonna be all. وانا البغداد راجع زحف واشبع بچي يا مالي. جاوب جاوب، وين وين؟ الا. طلعوا. طلعوا عراقيين ابوي. الحجية اسمها عنب، منو سماك عنب حجية؟ اهلي قبل اهلي. ليش سموك عنب؟ ادري، مخابيل وعلي علي. كانوا شو يجي يسمون؟ شو يجي ببالك؟ مخابيل مخابيل. Translation from Arabic to Arabic. أنا آسفة، لكن أنا أتكلم بلغة إنجليزية. أعتذر منكم جميعا، أنا أتحدث اللغة الإنجليزية. You have to translate my Arabic. It's alright. It's okay. وين الأستاذ؟ نايم يا حرام، نايم مسكين، بريء بريء، القط بياكل عشاك، نايم نايم، بيشلح ثيابه، بده ينزل يتسبح. طيب، انا بعرف اذا نايم ولا لا. اذا رفعت له رجله هيك وضلت مرفوعه معناتها نايم. نايم ولا فايق؟ طب ماشي، اذا رفعت له رجلتين وتنتين وضلوا مرفوعين معناتها نايم. نايم نزار، ما فيني اقتله هلا، شو اعمل؟ اليكو اذا رفعت له رجليه وضلوا فوق معناتها نايم. طب ماشي، رح نشوف، اذا رفعت له ايده هيك ورفعت له ايده الثانيه معناتها نايم. ايه، تاكدت انه نايم. سويتي؟ شلون شلون شلون؟ مرة ثانية؟ كفو يا بابا، شكرا حبيبي. The sleeper is very strong. صراحة هواي علمنا. من كنت اريد اسوي غلط، كنت ما افكر بالغلط، كنت افكر بالنعل شلون اتجنبه. لو لغتك حتى ما ينقطع، شوف. هو القدوته بس كل شيء يأذي. ترسب تنكتي. والاب عنده طريقتين. اول طريقة يصيحك. ابراهيم تعال هنا، اعرف ان انت بس راح تترزل، ومن تترزل دنق راسك. ارفع راسك لك فشلان مو؟ ترفع راسك تبقى ساكت. جاوبني، احكي من اسالك. تجاوبه بابا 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 انه بجاوبني السافل. يابا شو تريد؟ لا ترزلني لا تقتلني، فضها. الطريقة الثانية يدفر الباب ويطبله. ما اعرف الشايل بيده، لان ما تلحق تعرفها من السرعة اللي يطب بيها. والاب مو مثل الام، ما تقدر تطفر من ضربته ابد. واذا طفرت راح يبقى يضرب بيك لحد ما يضبطها. لازم تبقى صامت، اصلا لو ما تضرب كل شيء ما احقق بحياتي. ليش كل شيء محقق؟ كل شيء ما محقق. تقوم من العالم. ماما وين تتصل؟ علاوي حبيب قلبي، ابو حسين خادمكم الصغير، ابو حسين تفضل. عندك نقص صحي، يلا باي. Try not to laugh. يقول في هندي راكب السيارة. السيارة تشتغل؟ لا، تدرس بالجامعة. صرتي 24 ساعة تحولتي ولد، أول قرار راح تاخذيه شنو؟ أتزوجك. والله العظيم عيب. مو عيب. صباح الخير أبو علاء. أبو علاء. أبو علاء. صباح الخير. صباح الخير أبو علاء. زكام تشلبت؟ ايش بيك؟ صباح الخير. شلونك؟ شلوني دكتورتي؟ شلونك؟ على جميع من يسمعنا، على جميع من يسمعنا، فقدنا الشاب كريم محيسين ابن اخوي. على كل من يجده يقطع النعال على راسه ويرجعه للبيت، لان احنا ما بينا حيل ندور عليه. الاوصاف: طويل القامه، عنده كراعين تقول عمدان، يلبس دشداشه سوداء. قصته بيها شاوية، هو شاوي قصته ببتيته. على كل من يعثر عليه قطع النعال على راسه ويرجعه. اسمه كريم محيسين، ولكم الاجر والثواب. شلون نجحت بالرياضيات؟ وديته على قلت له 1000 جبي، 1000 بيض و1000 صمون. راح للسوق ورجع يقول والله ما اعرف، يا 1000 اجيب بي بيض ويا 1000 اجيب بي صمون. I saw your passport. شفت لك الباسبور تبعك، الباسبور لما الباسبور تبعك مواليد 25. مواليد انت مواليد 25. يعني كم سنة؟ يعني عمرك 95 سنة. لا؟ 95؟ والله وحياة المسيح مواليد 25. لا يا ستي لا. لا عمرك 10 سنين؟ وين؟ الباسبور تبع استراليا. عمرك 95 سنة. لا لا يا قلبي لا. لا. انت مواليد 25 يا ستي. ما انه صحيح انه هن كذابين، بيكبروا الواحد. لا على الفوضى. انت مواليد 25. رفقاتي كلها قدك. رفقاتي كلها قدك؟ لكن His name is Teapot. الشخص اللي ما اعرف اسمه قوري، اخر اسمه الثالث شنو؟ قوري. مسؤول؟ لا اسمه ما اعرف ايش، قوري. يعني اذكر اسم، يعني اسم نادر هذا. يشتغل قوري؟ قوري يشتغل موظف بدائرة الصحة. هذا القوري هذا الشخص، اسف، هذا الشخص. انت تدلع قوري لو اسمه قوري؟ لا اسمه لا جديا والله اسمه. المهم ف ام ذا الوقت العراقي قوته قوري، خرب الحظ، خرب الوقت الطايح حظه، القوري قود بينا. عاد على الفحم لو شنو؟ لا حول ولا قوة. والله العظيم هو انت ماسك الشعب. كمل طاوة قوري. انتوا طايقكم السبوع حتى ما تشبه احد. شنو قوري؟ شنو هذا خالد البور؟ هسه هذا البور 2022. هسه تبي تفتح بور مال مغسله، مو تفتحه منا؟ هذا مو منا، باع الحركه. هذا 2022 شوفه، باع الحركه الثالثه. كم هاكون؟ شنو هاي نسيت صفر؟ ايه هذا 2022. Try not to laugh. فاطمه مهدي صالح، السلام عليكم. افتح الباب. فاطمه السلام عليكم. فاطمه قبلتي تتزوجين حسين حميد حسين حميد حسين حميد حسين؟ فاطمه قبلتي تتزوجين حميد حسين حسين؟ 14. فاطمه موجوده؟ قبلتي تتزوجين حسين حميد حسين؟ فاطمه الا 3 مرات. الا 3 مرات. فاطمه قبلتي تتزوجين حسين حميد حسين؟ حسين يريد يتزوج، تقبلين تتزوجين حسين حميد حسين؟ 17. فاطمه بس قولي نعم. قبلتي تتزوجين حسين؟ Okay. The struggles of being a pharmacist. اقول لك قبل سنتين اخذت علاج مال وجع راس، كان كلش قوي من صيدليه، انطيني واحد منه. شنو شو اسمه؟ والله ما ادري بس كان زين يعني كلش زين. اي شنو اسم العلاج يعني؟ ما عندكم جقاير؟ ما ادري يعني هي حبايه صفرة هيج داريه. مرحبا. اي شنو وين الراء؟ ايش قد عندكم فلوس؟ حبيبي مش محتاج علاج؟ لا بس دا اقول لك ايش قد عندكم فلوس؟ هيش صاير بشريط وعلبه. اريشيل مرتي. ترى مو محل مجوهرات يعني شنو اي اعرف بس اريشيل مرتي يعني. اي شو تريد مرتك؟ يا معود افتهم. اخوي احكي شو انسان. شكرا. هاي ايش بيك؟ 10 حبايات ايش صفر داريات. عليها صوره واحدة مسويه هيك. شنو شو مسويه؟ هيك. Unforgettable. Father أب. Father أب. Mother أم. Mother أم. Brother أخ. Brother أخ. Sister أخت. Sister أخت. يلا انتوا قولوا لي شو اسمه الأب؟ Father شو اسمه؟ شو اسمه؟ شو اسمك؟ عافية. شو اسمها؟ Mother يعني ماما، شو اسمها؟ شو اسمك؟ يا عمري. وانا سفور اسمه brother، شو اسمه؟ يعني شنو brother؟ يعني اخ، شو اسمك؟ يا عمري. وهنا الحلوة مالتنا اسمها sister، شو اسمها؟ شو اسمها؟ شو اسمك؟ يا قلبي. يلا صفقوا لها للعائلة، صفقوا لها خير، صفقوا خير. شكرا عائلتنا الجميلة، شكرا. People born in the 90s. أنا متزوجة صار لي سنة ونص. يا حبيبي بعدها جديدة. الله يحفظك يا رب ويرزقك يا رب بالذرية الصالحة والأمان والاستقرار. عندك طفل؟ اي. وش قد يوم مواليد انت؟ 2006 أنا. لا اني شوي شوي دا انصدم صدق والله. شنو 2006 يا ربي صغيرة. اني 98 واحس روحي شنو عندي اطفال اثنين يا ربي والله هواية بعدني صغيرونة. اي يعني 2006 ايش قد عمرك؟ 17 سنة. الله يحفظك يا رب. تسلمي. ويرزقك الصحة والسلامة والأمان والبركة ويحفظك يوم زواجك. الله يسلمك. ما تريدين؟ زوجي عندي ولد. عمري شنو يعني احنا هسه ثلاثة متزوجات ربات بيوت. هذا ابنك الله يحفظه يا رب يجنن. الله يحفظكم ويرزقكم الصحة والعافية والسلام. متزوج ها؟ اني؟ ما متزوج؟ لا بعد ما متزوج. ليش؟ لا عندنا مكان بس ما اريد اتزوج هنا بالعراق. ليش؟ نتزوج بالخارج. يعني وين بالخارج مثلا؟ بالمانيا، هناك بالسويد. ليش هناك تحترمك العالم؟ لا يعني انت هسه من تروح لالمانيا تقتنع بيك الالمانية تزوجك؟ اي ليش؟ انت هيك يعني مخلي ببالك. اي شاب عراقي تزوجنا ليش؟ Try not to laugh. زين بناتك يساعدوك بالاكل وبالسوالف؟ ابد كل شيء ما يسوون ابد والله عوده ما شوفيهن ذليك. يا اخي والله خجله بالقران الكريم فشله وخجلتون. ابد خطيه ثلاثة ايش طول ايش كبر ولا اي والله غير واحد يحكي الصدق. أربعة بنات. أربعة هاي وحدة وذيك وحدة وذيك راحة. شنو شو يسوون برمضان بالايام العادية؟ هن بالايام العادية بس نايمات. زين وبرمضان؟ كل شيء ما يسوون صايمات يقعدن يلقن الفطور. ورا الفطور؟ لا يسحرن ويصلن وهذا بس. مواعين الحملة. ابد ابد كل شيء ما يسوون لا هن ولا تشنه. ابد والله ابد. شنه على الواهد. اي والله. اي والله من النبي والله العظيم. يلا بالله وانتي كله علي؟ كله علي. ما استحون مو عيب عليكم ها؟ ما تفيدك هاي الحركات ما تفيدك. والله يما ما تكذب والله. الله صادقة مو تاشر لك بنتك تقول شلون تسولف؟ لا سولف صادقة. الحكي متحلف عليهن متحلف عليهن وجاية. ليش طلقتها هاي مرتي؟ عوده ما تجيس تعبتني 4 جهال ذبت. وبناتك لما يشيلن. يا دقة حلوة وبالقلب تدق. شنو؟ شو تحس من سويت قلب؟ شنو؟ يعني احنا البنات شلون اهلنا يحبسونا بقفص وما نطلع من ضد؟ لا بطولة عرضك ما تستحي بنات العالم. عوفه انا جاي اصور بيه الا اودي مكافحة الابتزاز. حواسب قلبي وجروحي ولملم عمري الباقي. When your parents are arguing and you suddenly hear your name. واحد. يا جماعة. اكتب.